السلام عليكم، azul fellawen، صحة البنات. اليوم ندير لكم مملحات، ان شاء الله تعجبكم بال thon والزيتون والجبن. هذه نديرو المقادير. عندي 500 غرام فرينه، بيضة واحده، ملعقة كبيرة تاع مارغرين، واش تحبوه مملوءه، ديروها مملوءة مملوءه. ديروا شوية سكر، شوية ملح، paquet la levure chimique، ال yaourt nature، boîte تاع yaourt nature مع خميره، مع خميره الخبز، مع شوية حليب باش نطمو العجينه. نديرو نطمو العجينة مع بعض، ومن بعد نوليو نشوفو كيفاش نكملوها. البنات، كيفاش جات العجينه؟ لازم تجي هكذا مرخوفه، لازم تكون تلصق في اليد. نخليوها ترتاح، من بعد نشوفوها كيفاش نديروها. ادعيو المقادير، les ingrédients قبيليت: 500 غرام الفرينه، الكار الياغورت امساس nature، ما ثغنجو la margarine تمقرانت، المارغرين تعجبن لقات تشار bien، paquet la levure chimique، ثغنجو تمقرانت تمتونت، رني وينا سكر، سكر، شوية الملح، شوية الملح، يوت ملالت، جمعتي تسوى من اوه سمحميه جمعتي تسويفكيا يفكيت ديال يمزغل كان يمزغل كان شوية غادي لي tiède وحمونا مليح مليح. نجي la pâte تاليه تنروي هكا la pâte، الا قاتي كتلصق كفاسن تنجي تاليه، ومن بعد نقل تنحرك شي طوح كفاسنا، ومن بعد نزرم كي تنخدم في. voilà la pâte كي خليتها ترتاح، طلعت. من بعد درت لها، بدلت ال récipient، بدلت ال récipient، عجنتها شوية بعد ما ارتاحت، يعني طلعت، عجنتها شوية بيدي، ومن بعد بدلت ال récipient. نديرها تزيد تنفخ، ومن بعد نديروها des boules، ومن بعد نكملو في الطريقة من بعد. بعد ما خمرت العجينه، درتها هكذا des boules، voilà. درت هذا ال trou في الوسط، درت شوية حليب من فوق، درت عليهم الجلجلان. هنا عندي sauce tomate، عندي فرماج من هذا النوع يجي شوية حار، عندي شوية زيتون مقطع، عندي fromage râpé. ما انتي والاختيار تاعك. هذه la sauce tomate درت لها ال thon sauce tomate. ندير وحده، شوفوها هكذا، sauce tomate من فوق، voilà. ندير لها شوية زيتون اخضر، شوية فروماج من فوق، نزيدو هادو، voilà. اذا حبيتي تزيدي زيتون كحل، نديرو الزيتون كحل من فوق. نكمل الطريقه. هاني ديرو الزيتون، الزيتون من فوق كحلة، voilà voilà. نكمل كاع les salés تاوعي، نديروهم ال four يحمروا، ومن بعد نوليو نشوفوهم في الطبق التقديم. المملحات تاعي كيفاش جاو؟ ان شاء الله يعجبكم. voilà، شوفوا، قسمت لكم وحده. جاو خفاف. كيفاش جاو؟ هاي الاخرى كيفاش جات، خفيفه، سخونين. ان شاء الله تعجبكم الكيفية تاعي. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله.